أصلت عليك يا النبي محمد صلى الله عليك. النبي محمد أصلت عليك يا النبي محمد صلى الله عليك. النبي محمد أصلت عليك يا النبي محمد صلى الله عليك. النبي محمد من هو واحد يا النبي محمد واحد هو الله. النبي محمد من هم اثنان يا النبي محمد حسن والحسين. النبي محمد أصلت عليك يا النبي محمد صلى الله عليك. النبي محمد أصلت عليك يا النبي محمد صلى الله عليك. يا النبي محمد من هم ثلاثة يا النبي أبو الروضة. النبي محمد من هم أربعة يا النبي محمد أربع قرون. النبي محمد من هم خمسة يا النبي محمد خمس صلوات. النبي محمد أصلت عليك يا النبي محمد صلى الله عليك. النبي محمد أصلت عليك يا النبي محمد صلى الله عليك. يا النبي محمد من هم ستة يا النبي محمد ستة أيام. النبي محمد من هم سبعة يا النبي محمد سبع سماوات. النبي محمد من هم ثمانية يا النبي محمد حملة العرش. النبي محمد أصلت عليك يا النبي محمد صلى الله عليك. النبي محمد أصلت عليك يا النبي محمد صلى الله عليك. يا النبي محمد من هم تسعة يا النبي محمد آيات موسى. النبي محمد من هم عشرة يا النبي محمد أصحاب النبي. النبي محمد من هم 11 يا النبي محمد إخوة يوسف. النبي محمد من هم 12 يا النبي محمد عدد الشهور. النبي محمد أصلت عليك يا النبي محمد صلى الله عليك. النبي محمد أصلت عليك يا النبي محمد صلى الله عليك. بسم الله الرحمن الرحيم. أولي إنوام مزوارو غادي نصر ربي سيدنا، غادي نصر ربي سيدنا. وكنا نترحب ممثلين الزاوية سيدي بوكيل السكوان جميع الزاوية سيدي بوكيل. ترحبا سمدنا لنا ديدان غنخ داخل المشاريع كان زعما زيرتنا مرحبا نسن 100 ألف مرحبا. كنا سيدي بوكيل نفاسيد تما زيرت الطعام لله لا يويت شلا ورد يوي ونا ديدان مرحبا نس أري فرح سنة ديدان أري قريونا ورد دينا ديدو سكون زاوية سيدي بوكيل ترحب نسمدنا فرحني السن مورفينا تقول سنقي من يون وايور شاي النايتني شاي سلورتني الناي ولكنني فرحني السن بزاف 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 بزاف. زاوية سيدي بوكيل ثلاثة الطعام سي القرن الخامس أخذناني مزقورة بارك الله وليخصيا وليا الخير. زاوية سيدي بوكيل سكان الناس الممثلين الناس جمعا فرحان سمدنا بزاف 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 بزاف. نعم سيدي مرحبا نسنا سيدي مدنا الداغ سيدي بوكيل لا ياك الطعام لا قرص دون اي تنظير اي تحمو اي تعطى اي تنظير الناطور كل قبائل لا ستدون غير زاوية سيدي بوكيل يعاشر لا ديك تيلي الموسم خسر. لكن طعام في الفاتحة غير القرآن ثم زير نخلى ديك المريدين سيدي حمس تيجاني لا دا القري مزقورة إلا البيت نسالتو تسولت القيمة مدن يانا لا الصغران راه ونسن الواحين اللي يفوق كان دا العلماء دا يكفغ العلماء مزقورة لا الصغرانين شيران غير كون إلا نستتور كسيدنا نصره الله مدنا الممثلين نخ هذا عاون سوينا ميغينا تعيط مازير تموينات هي لانتشار السلطة المحلية نرخي شجعان عاودون غنخ مدنا الدخ فرحاني السن شجعنا ختما زير تلاقي القياد تلاقي العمال تلاقي المنتزه لانتشار السلطة المحلية جامعا وهذه في ربي النجاح مدنا الدخ المديرين الصغرين الواشونا الصغرين الواشونا قد من دغنخ سهران صبرا
هذه في ربي النجاح الجامع، لا تيشيرات ولا المديرات ولا المديرين ولا الممثلين ولا ودوينا ذكرين في ربي النجاح. عصابر السمازير ساس برديد ناخ ساهمن سلدة سهر غرضغي. والسلام عليكم. Assalamu alaikum warahmatullah. Je me présente au nom de Tahirou Djibrina Assoumana. Je suis étudiant à l'ENA, première année, et je viens du Niger. Nous sommes là ici dans le cadre des activités. Et nous, éléments de la première année, on fait des relevés. Et maintenant, on est en train de faire la description, c'est-à-dire des études sur les matériaux avec lesquels les ancêtres font leur bâtiment. Et parmi nous, il y a ceux qui font l'étude de la sociologie, c'est-à-dire comment les habitants vivent dans leur maison, comment ils vivent. En fait, ici, nous sommes là pour savoir comment se fait les constructions anciennes. Donc, pour nous, éléments de la nouvelle génération, pour savoir si on peut apporter des modifications pour évoluer ça, pour moderniser ça. Donc, à partir des idées des anciens, nous, on peut modifier en tant que génération présente. Voilà, c'est pour cela que nous sommes là. Et là, il y a l'École nationale d'architecture. السلام عليكم. في إطار رد الاعتبار للقصر والزاوية سيدي بوكيل التابعة للجامعة القروية إمزيل الريش، وبطلب من جمعية الإبداع والتنمية وجمعية غبالو وجمعية شباب سيدي بوكيل للتنمية سيدي بوكيل للماء الصالح للشرب. قامت المدرسة الوطنية للهندسة المعمارية بطاقمها المكون من المدير و4 أساتذة و80 تلميذا، المكونة من ثلاث أقسام، السنة الأولى والثانية والثالثة، بدراسة للمنطقة، وتتكون من 3 محاور. المحور الأول هي دراسة معمارية محضة، والثاني هي دراسة بيئية، والثالثة هي دراسة سوسيو اقتصادية، وذلك من أجل جمع جميع المعطيات من أجل اقتراحات إن شاء الله في الوقت القادم إن شاء الله، وذلك من أجل استرجاع الإشعاع الثقافي والديني والاجتماعي للمنطقة. دون أن ننسى نتوجه بالشكر للجماعة السلالية للزاوية والأهالي المنطقة والسلطات المحلية، وكذلك الجمعيات التي دعمتنا وقامت بتسهيل جميع المأمورية لقيام وإنجاح هذه الدراسة، وشكرا. Ça fait les 4 mètres. 4,70, 5 mètres, correct. Toi, tu dois prendre la photo à partir de ce point-là.
السلام عليكم. حنا الطلبه ديال المدرسه الوطنيه للهندسه المعماريه بتطوان. جينا لهنا الجهه ديال الريش بالخصوص زاويه سيدي بوكيل باش نديروا واحد الدراسه على الزاويه وعلى المحيط ديالها. ليكيب ديالنا كتكون من 84 شخص فيهم مؤطرين، 4 ديال المؤطرين والباقي طلبه المدرسه الوطنيه للهندسه المعماريه بمستويات مختلفه، المستوى الاول والثاني والثالث. اذا الهدف ديالنا من هذا العمل اللي تنقوموا به هنا هو اعداد دراسه شامله للزاويه ديال سيدي بوكيل وكذلك المحيط ديالها. ولذلك فهاد الدراسه هذه كتشتمل على 3 ديال المحاور اللي غادي نشتغلوا عليها واللي كنشتغلوا عليها حاليا. المحور الاول هو المحور ديال الجانب المعماري، يعني هناك فرق كتقوم بالرفع المعماري لاهم المعالم في زاويه سيدي بوكيل. هناك كذلك جانب سوسيولوجي، هناك فرق اللي مكلفه يعني بانجاز ابحاث سوسيولوجيه باش نتعرفوا على العدد ديال الناس في هذه المنطقه، وكذلك يعني الانشطه اللي تيقوموا بها والقابليه ديالهم يعني للتغيير وشنو بغاو يدار في هذه المنطقه هذه. وكذلك هناك الجانب البيئي من اجل التعرف على مختلف المشاكل اللي تتعيشها هذه المنطقه، ومن بين اهم هذه المشاكل المشكل ديال الواد اللي ديما تتسبب في عزله المنطقه ديال زاويه سيدي بوكيل والمناطق المجاوره لها. شكرا. Bismillah, Walid Lamouri, étudiant à l'École nationale d'architecture de Tétouan. On est venu ici au village de Zawiya Sidi Boukil sous l'invitation de plusieurs associations locales qui tiennent à dynamiser la région et à donner un nouveau souffle à toutes ces activités. Et en tant qu'étudiants architectes, nous sommes très heureux de ces initiatives-là car elles permettent la préservation et la mise en valeur d'un patrimoine architectural de notre pays. Et étant aussi un étudiant en première année, ça nous permet d'avoir de nouvelles connaissances sur les techniques de construction ici, surtout les techniques de construction en terre. Et on tient aussi à remercier M. Hakim Sharqawi, notre directeur, pour ses initiatives et pour son engagement et pour le fait qu'il nous aide à nous épanouir de plus en plus dans ce domaine d'architecture. Et on tient aussi à remercier chaleureusement tous les habitants locaux pour leur coopération et pour leur aide aussi et pour leur accueil chaleureux. Et merci.
بسم الله الرحمن الرحيم. محمد تيدير ام بداد نتمسمون نغبالو الزاوية سيدي بوكيل دا التنيني مزقورة وني عاد نغلص النص نتاي قلص نفكر نكوني تنسيق نيوت نتمسمون تيارني الناس من التنمية والإبداع اللي العروي الرئيس الناس والتسيدي بوكيلة هي الأصل ولا إني تعيش من ديار المهجر أن نعاود يغرم يمشي الناية ولأنه نتنعاود شاني يدقى وحده استدريج إيوا نغراسي يوت المدرسة المدرسة الوطنية للمهندسين المعماريين إلا نكتيطوان صارت نتشكر بزاف دنغور سنين ثمانين طالب هذيك المستوى الأول المستوى السن المستوى الاستكراد المدير النسن تكراد المؤطرين تكراد الأساتذة نيت تفرقن اختياراتنا الفرقة تنزقالو تين البيئة الفرقة السنة تين الاركيتكتور تين معنى الهندسة كتعبرت بينا الفرقة السيرات تين البحث تين لونكيت السوسيال تتقسم بدون مش ديال بنين زمان ماشي يهضري ما تقن ولا تقن باش هذا خير يوز الدراسة اللي هي شاملة باش نافن ان راري يتسنت المقدسات النغور خلال يتسنت التوابت التيني راري يمشي لنا اما مزيده اما الروت اما سدرت الزاوي اما ان شاء الله اخر بيش لازم تيني المدرسه العتيقه الماني زدغن إن بياون غور خليت كان لي ميزون دوت كان المأوي هذا 60 مستعرب تاش الحساس من الناس المهم نكوني كجمعيا هو نوفر راسنا الطلبات ما يكان ما ينسان الظروف اللي خدم سواء يمشي تنايم انا نكراس معنا تاخذان نك تغيمان الكراسان كل شيء نمسيخ الثمن السنوان بغيت ندم كوني كل عائله مشات مدن باش نحسسها ودمدن سويه السياحه التضامنيه لان سيدي غير بنادم يرحبا يهم ميك دوينا دا تشتت دا يتحساو سيدنا يتحسس الراحه يخصها يتخلي نبدو باش ان شاء الله دغيات نجات فابور بلا الفلوس بلا الحواني ونوصل ان شاء الله نغيس الفلوس يوندغيو لنا تدي نستغور يتدارت الناس ميس نسيت غير ما كاين كذا ولا اني دا تعاون شويه ايوا نتمنى تخلي الدوسه في الله ان شاء الله نتشكر بزاف المدرسه الوطنيه للمهندسين المعماريين في تطوان الشخص السي حكيم نتشكر بزاف ولاد الطلبه ان يتاقلم ديال الجو القريه ديال المهم تحمسنا تخدم دوينا نتشكر بزاف
المدرسة الوطنية للهندسة المعمارية بتطوان تتواجد حاليا بزاوية بوكيل من أجل دراسة لغستوراسيون ريابيليتاسيون القصور والزاوية لإرجاع الإشعاع الديني السوسيو اقتصادي والثقافي اللي عند المنطقة. احنا كنتواجدوا حاليا من أجل هذه الدراسة المعمارية، ولكن بدون إهمال الجانب البيئي والجانب الاجتماعي. غنهتم بكل ما هو دراسة بيئية للمنطقة من حيث الواد، الانفلونس الواد على المنطقة، واد زيز، من حيث لاسينيسمون، لي ديشي سوليد، جميع المشاكل البيئية، لأن هذا في الحقيقة كيدخل من أولويات المدرسة، أنها ماشي كتهتم فقط بالجانب ديال الكونستركسيون أو المعمار، ولكن بدمجه مع البيئة، مع كل ما هو عنده جانب سوسيو في إطار واحد ديفلوبمون ديغابل. Hello, my name is Sarah Khlouqi. I'm a student of architecture, first year student of architecture in National School of Architecture in Tétouan. First of all, I'd love to thank all the people that made this journey quite possible, starting from the associations and the people who live here who are very, very generous, to the director of ENA, Mr. Hakim Sharqawi, who made this journey quite possible. A journey that made me learn more about the Moroccan, my culture and my architecture, and the people, like the architecture that belongs to this country, which is quite lovely. And thank you. You think it's all 50? On a le mur, on a 4 parties, il y a une partie.